السلام عليكم خاوتي، كيما راك تشوفوا البلاد هي مخلطه، وخاوتي خطيكم المشاكل على خاطر شحال تقدروا ترجعوها 5 اكتوبر. وروحوا شوفوا هذا الفيديو نعاودوا نولي. كما شفتوا الفيديو خاوتي الله يسترنا. وخاوتي كما شفنا كوندور هذيك اللي سرقوا لهم، راكو خاوتي تسرقوا من الشعب للشعب ماشي من الشعب للدولة. وكما نحكي لهم خاويا bon nickel انت ما تخممش، انت هو الشعب، حنا عندنا شعب ما يخممش، الشعب مازال ما فطنش. oui مازال ما فطنش الشعب، هو يدير هكذا هادو تا الكاشيات ومن دراري صغار ياكلوا الصاروخ يا اخو، يخرج ومن بعد تولي في الكبار ومنا كاع يخرجوا يقول لك زادوا صح ما كان صح السكر وهذاك و9000 طلع ما كيما كان كيما مازال صح زادوا l'essence ومنا الاخر. بصح انت رحت la maison تاع كوندور ولا l'usine هذاك تاع براقي ولا la maison تاع طوموبيل تاع كوندور ما شفتوش، خليهم يشوفوه ونعاودوا نولوا. روحوا شوفوا هذا تاع la maison تاع كوندور، راحوا عراوه ما خلاو فيه والو. روحوا شوفوا الفيديو هذا، شوفوا الفيديو هذا نولي. كيما شفتوا الفيديو خوتي، وما تنساوش تبارطاجيو الفيديو، ان شاء الله ربي يعطينا صبر. وكان معكم مستر زيزو خويا امين، سلام سلام خوتي. بلاك انا الغلط وبلاك نتوما، وعلاش كي تغيب لك تقول المكتوب، وعلاش تخلط تندم تغلط تولي في حشومه، بالله غير سمعايا مش في العروق.